كي تتبع البوليزاريو يصراو لك عفايس كيما هادو. كي تتبع هذه الصحراء الغربية اللي صدعت رؤوسنا ملي كنت صغير وانا نسمع بيها، يصراو لنا تصريحات كيما هادو ومشاريع كيما هادو، مشاريع تاع الإذلال. اصلا هذه تاع 60 يوم، هذه مهلة تاع ذل. تقول لفلان عندك 60 يوم، عندك شهرين، كون ما ديرش هذيك شوف شنو غادي يصرى لك. شغل هذه مهلة، شغل امريكا ملات علينا وقالت لنا عندكم 60 يوم، السلام، الجزائر تولي للمروك كيما هاك. بسبب واش؟ بسبب القطيعة اللي صرات. بسبب واش صرات هذه القطيعة بين الجزائر والمغرب؟ صح على بالي الخلفيات السياسية اللي صراو، حصلوا فينا في الهجمات هذيك تاع الفندق هذاك وبزاف صوالح. بصح الاغلبية، الحاجة المهمة اللي صرا عليها الخلاف ما بين الجزائر والمغرب هي الصحراء الغربيه. بوليزاريو كمامير الشر، كي تتبع المقطعين تحصل، تنذل، تترخص. هذه هي، خاطرش ما بغاتش الجزائر ترفع من المستوى وتروح تشوف افاق واحدة اخرى. حياتنا وحنا نسمعوا هذا المشروع تاع بوليزاريو. ايبا دوكا سلكوها مع ترامب، ها هو نذلنا. علاه نتوما ما تقولوش نتوسط لحل الخلافات السياسية بين امريكا والمكسيك ولا امريكا وفنزويلا؟ خاطرش حنا صغار، حنا كبار غير على شعوبنا، قلعوا لهم باباهم الكلب، مع الغير يعطونا الطرايح. ما كان لا الجزائر تملي عليها ولا يملى عليها، ما والو، يا يملاو علينا. وكان من الاتفاقيات الدولية اقسم بالله يزدموا عندك ويزبلوك اتفاقيات. ماش باغيين يحرقوا روحهم امام الراي العام العالمي. déjà مع اسرائيل راهم مروسينها، مع غزة راهم مروسينها. هذا ما كان على جال المغرب، على جال الصحراء الغربية، المقطعين تاع الصحراء الغربيه. شوف واش صرالنا، واش راح تقارع تايا. غادي الجزائر باينة باللي تطيح هذا الامر هذا. كي دير تايا ما تقدرش. انا نعطيكم بالك حل، حلوة بعد بمناسبة كاس افريقيا، الناس تروح تتفرج، بعد نجيبوا la coupe نربحوها، بعد تحصلوها في بيتكوفيتش وصاي. شوف ماريكان غير ما تلعبهاش سياسي ومحنك وقوه، ولا خاطرش تقعر هذا التسنطيح. شوف التسنطيح، ما تبغيش امريكا دخلوا فيك شورنا، نلعبوها عقاقين ومهابل. صاي بالك على يقول لك هذوك مساكين ما مهابل، دولة تاع مهابل مقرمدين، حنايا ما كاش كيفنا les Algériens راه ça y est. تقول لك هذاك ما شي هي ما ديرش علينا، بعدك تسلك على خير. يعني ما تبقاش تلعبوها قافزينه من الاخر، تلعبوهاش قافزين. والله لا عيب وعار يديروا لنا كيما هاك، عيب وعار يملون علينا. حنا علاه ما نقولوش نتوسطوا ونديروا ما كاع ما كاش على الهامش، كاش قال يحزب علينا من الاخر. هذه هي الحقيقة، هذه هي الحقيقه. يا يملى عليك، يملى عليك حبيبي، هي عاقل.